سعيد راني مقلقة منك يا سعيد. وانت راكي ديما مقلقة. المهم قبل ما نهضر معاك ونشوف مالك، نشوفوا بعدا هاد الناس هادو نقولوا لهم راه بقاتي واحد 3 ايام ولا 4 ايام ان شاء الله رمضان، الله يدخلوا عليكم ان شاء الله بالصحة وبالرزق، وحاولوا على راسكم وما تاكلوش بزاف وتهلاو ليا بصحيحتكم، الله لا يخطيكم. يلا قولي لي شنو عندك. قول لي يا سعيد، واش انا عزيزه عليك؟ بصراحة بلا ما تكذب، انا عزيزه عليك؟ ايوا يا سعيدة، واش حنا ديما نبقاو نسولو هاد السؤال؟ راه 100 عام قلنا لك راكي عزيزه عليا ولا لا يخطيك، راه ديما تنقولوها لك. وحيت انا عزيزه عليك ما عمرك ما حلمتي بيا، ما عمرك ما قلتي لي راني حلمت بيك. لا سعيدة، ما نكذب عليك، ما عمري حلمت بيك. عرفتي علاش؟ حيت ديما فاش نحط راسي تنقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اللهم يا ربي بعد عليا شر خلقك. هذاك الشيء علاش ما تنحلمش بك. شتي انت اللي قلبتي على هادشي. صباح الخير يا سعيدة، عرفتي جايب لك واحد الخبر في هاد الصباح واعرة، الله يسمعنا خبر الخير. مع شنو جايب عاوتاني؟ قال لك سعيدة اللي عنده 10 الوليدات تيعطيوه 4 المليون. عرفتي خبار واعرة هادي. ولكن سعيد حنا راه عندنا غير 9، ملي غتجيب هاد 10 كي غدير ليه؟ موجودة سعيدة، كاين والناس جابها، جات الفرصة هادي باش نقول لك واحد القضية. أنا راه كان عندي واحد وليد مع مرا أخرى، إيوا هادشي اللي عطا الله، غادي نمشي نجيبو ونجي ولا إله إلا الله. السعيدة أنا مشيت جبتو، راه هو واقف في الباب. وفين هما الدراري ديالنا؟ حنا ما شفت ما بقى حتى واحد ما كاين. تا أنا سعيد راه كنت مخبية عليك، ولكن فاش جات هاد الفرصة هادي تباوات الدراري سمعوا الخبار وجاو داو ولادهم. إيه وحدة بوحدة وليدي يا سعيد، وحدة بوحدة. إيوا سعيدة قبل ما نكثروا على الناس ونعيقوا عليهم، نختموا إن شاء الله بهاد النكتة نعاودها لك ونقولوا للناس الله يعاونكم ويبشركم مبروكة. يلا سعيدة الله ضحكنا شي شوية ونختموا بها. الله سير ضحكنا، عندك مصيبة الضحك. قال لك سعيدة واحد officier ديال العسكر ديال شي بلاد تيتريني بالناس ديالو هذاك الشيء وتيوريهم هذاك الشيء ديالهم وكذا. ايوا شوية هو يعطس واحد، هو يدور قال لهم شكون اللي يعطس؟ حتى واحد ما بغى يجاوب. قال لهم ما بصحة الوالدين شكون اللي يعطس؟ ما تنخلونيش. حتى واحد ما بغى يجاوب. هو يجبد الفردي ويتيري في الاول باق، ويعاود يقول الثاني شكون اللي يعطس؟ حتى واحد ما جاوب. هو يتيري في الثاني، مشى لعند الثالث شكون اللي يعطس؟ حتى واحد ما جاوب. هو يتيري في الثالث، هو يوصل عند الخامس قال لي شكون اللي يعطس؟ قال لي انا سيدي. قال لي رحمك الله. وخصو غير يقول لي رحمك الله. ايوا خوتنا وحبابنا، تنتمنى انني نكون خفيف عليكم وعواشركم مبروكه المرة الثالثة، والله يدخل عليكم رمضان ان شاء الله بالصحة. وما تنساوش خوكم بالاشتراك وال like وال partage. المهم هادشي راه ديما نبقى نعرضو عليكم. الله يعاونكم والله يمسيكم على خير وعواشر مبروكه.